انا وقعت ليا وزيت موسيقى من تما وفي الاخير تضربت كوبيرايت على ديك الموسيقى وندمت عليها. ما تهزوش من اليوتيوب. كنقول لهم ما يمكنش، واش انا نمشي انا نعزف موسيقى ولا نجيب بيانو خصني نتعلم باش ندير الموسيقى ديالي وخصني لا، كاين طريقه. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نديروه على شكل فيديو ديال الافاده للناس اصحاب القنوات. اليوم غادي نهضروا على الموسيقى وحقوق الطبع والنشر ديالها، لان اغلبيه ديال الناس اللي كيتضربوا القنوات ديالهم كيطيحوا بالموسيقى اغلبيه بكوبي رايت. نجاو شكون هو كوبي رايت؟ هي كوبي كولي، هي هز وحط، هي سرق وحط عندي. هذا هو المعنى ديالها. نرجعوا للموضوع. نبداو بعدا اصحاب القنوات كيفاش كيسيروا القنوات ديالهم. كنتمنوا التوفيق للجميع. اولا كتجيب كاميرا ولا تليفون ولا باش كتصور فيديو سامبل عادي، كتحطو كتهضر ولا كتصور شي حاجه ولا كدير فيلم قص على حسب انت داكشي اللي كتصور فيديو. ملي كتسير هذا الفيديو عندك، ولكن الفيديو كيكون فيه اخطاء، فيه شويه ديال الديكالا، شويه هذا اش كدير كتهزو كتحطو في المونتاج. كاينين لي زابليكاسيون ديال المونتاج، كاينين اللي في الهواتف، كاينين اللي في البيسي. بحال ماشي بحال وانما اللي يبدا عليك حتى في التليفون، حتى ديال التليفون، حتى ديال البيسي. خص الابداع يكون، تزيد من عقلك وتزيد شويه وتطور. وهذا كتدخلوا المونتاج. فاش كتدخلوا اش كدير في المونتاج؟ كتقطع الحوايج اللي خطيتي فيهم. ضروري الاخطاء غادي يكون، ما يمكنش انك تبدا تهضر هكا سامبل وما تختار حتى شي لقطه. قليل لي فيديو اللي كنستمر في 10 دقائق، وخصكم تعرفوا اليوم علاش لي فيديو كندير فيهم 10 دقائق. وعارف ان قاصحه انك تبقى نتبع الفيديو 10 دقائق، وعارف ان صعيبه انك تبقى في الفيديو 10 دقائق، ولكن هذا ما عطى الله، راه اليوتيوب هو اللي دفعنا باش نبدا نديرو هكا. المهم غادي نشرح لكم باش تفهموا علاش كندير 10 دقائق، مازال نوصلوا ديك 10 دقائق. فاش كتدخلوا المونتاج كتقطعوا، كتحيد داكشي اللي خطيتي فيه وكتلصق. كيفاش كتلصق؟ داك الفن ديال المونتاج، لان اللقطه دابا غادي تقطعها في هنا وخصك تقطع عاود واحد اللقطه اخرى والوسط غادي تحيدو. مثلا نعطيكم مثلا، قلت السلام عليكم رزق، هاني خطيت، غادي نعاود. كتقول في راسك غادي نعاود. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. هذه زوينه، ولكن الفايته ندير لها؟ خصني نقطعوا نحيدها، واللي قبل منها خصني نلصقها مع هذه. تلصق خص يكون كيفاش بغيتي انت. مثلا تلصق بحال هكا ولا هذه وكاينه الكلاسيكيه اللي كتظلم وتعاود تحل بحال هذه، على حساب انت اللقطه اللي بغيتي وكيفاش بغيتيها باش تلصقها. المهم انت لصقتيها، دابا الفيديو غادي سامبل مزيان، الفيديو كله مزيان. كنجيو للموسيقى الاغلبيه كما قلت انهم كيطيحوا في الفخ ديال الموسيقى. شحال هذه كنا كنكتبوا في يوتيوب موسيقى حزينه دون حقوق نشر وطبع. هذاك غلط، نصيحه ما بداش تهزوا، ما بداش تيليشارجيو من اليوتيوب هكا موسيقى. لان انا وقعت ليا وزيت موسيقى من تما وفي الاخير تضربت كوبيرايت على ديك الموسيقى وندمت عليها. ما عمرك يصيدوك بديك، لانه هو اش كيقلب على المشاهدات وعلى لي فيو وعلى لا تنسيت. ما غاديش شي حاجه يدفعك انت الهويه باش يجبد هو لي. مؤخرا كنهز شي حاجه اللي ديال الواحد اللي يعطيني رخصه ترخيص هو كنسولو كنراسلو كنقول واش ممكن نهز هذا. بحال انا روز كنشكرو من هذا المنبر، بحال سعيد كاباتشي مازال ما مونتش. انا خطيت، انا غادي نقطعها عاود هذه باش نديرها هكا. كنديرو في المونتاج كتقطعها لي، دابا ما غاديش نقطعها باش تفهموها فين وصلت. بحال سعيد كاباتشي مازال ما دخلت ليش الموسيقى ديالو، ما مونطيتيهاش في شي فيديو. يعني فاش كتمونطي كتزيد موسيقى، وديك الموسيقى خص ما تكونش عندها حقوق طبع ونشر. ما تهزوش من اليوتيوب. كنقول لهم ما يمكنش، واش انا نمشي انا نعزف موسيقى ولا نجيب بيانو خصني نتعلم باش ندير الموسيقى ديالي وخصني لا، كاين طريقه. كتدخل يوتيوب عطاتك واحد المكتبه ديال الموسيقى، واحد الخزينه ديال الموسيقى، غادي تدخل ليها وكتشوف جميع الانواع الموسيقى، حزينه، صاخبه، هادئه، على حساب انت كتكتب وكتهز الموسيقى ديالهم. وعندهم موسيقى انا اللي كندير الاغلبيه في لي فيديو ديالي راه ديال اليوتيوب هذيك، واخا ما وصلناش لذاك النيفو، انما هاي نوريكم كيفاش كتدخلوا ليه. انا نوريكم غير من الهاتف دابا من هنا. فاش كتدخل للاستوديو المحتوى الجديد اللي هو هذا صافي، كتلقى كيفاش كتسير القناه ديالك. عرفتوا واش كتبان عندكم؟ المهم كتجي لتحت على اليمين كاين واحد الاس ديال الدولار ديال الارباح، تحت منه كاين الرمز ديال الموسيقى.
كتكليكي عليه، حنا نكليكيو عليه، كتكليكي عليه باش تدخل الخزينه ديالهم ديال الموسيقى. فاش كتدخل كتلقى الموسيقى ديالهم كامله وكتختار انت، ممكن تختار عشوائيا هكا وتبدا تسمع، كتكليكي وتسمع، ساهله باش تيليسارجي. كتكليكي على مثلث اللي علم كتسمع الموسيقى، وكاين تيليسارجي على اليسار، بغيتي على اليسار كتكليكي عليها كدوز، واي موسيقى عجباتك كتيليشارجا كتمونطي بها وكون هاني مرتاح، لانه هما اللي عطاوها لك، قالوا لك هاك باش تمونطي. مثلا ها هما هنا عندي، كليكيو على هذا واش غادي تسمعوا، ها هي ديالهم. نو كوبي رايت نو، بغيت نوصلها لهم الاداره ديال يوتيوب الناس باش تقول اش كيوريهم هذا، اش كيوري هذا المتابعين باش يخرجوا علينا. ها هي هذه ناقصه الصراحه ديما. شوفوا الاخرى نو كوبي رايت نو. دابا الكونيكسيون عندي مجهده داكشي باش كيتعطل الموسيقى تخرج بالعكس. وكاين هنا الفوق ديال الشينواد، شو الحزينه حزين. هنا الفوق كتختار نوع الموسيقى، واش حزينه واش حزينه. نشوفوا الاولى وحده هذه تمونطي بها. ما زويناش تمونطي بها فيديو. كاين كثار راه كتنزل حتى وديما كيجددوا، كاين هادنا وكيحطوا لك الجديد ديما، هذه راه جديده. هادو هما الموسيقى اللي خصك تمونطي بهم، لان هادوك اللي كيقولوا لك في يوتيوب موسيقى دون الحقوق وداك التخربيق ما تديهاش في هادوك راه غير كينصبوا عليك وكيدفعوك الهويه باش يجيبوا لي في، ما تديش في هادوك. دابا دزنا الموسيقى هزه من هنا، وديك القضيه ديال تهز موسيقى 10 ثواني ولا 20 ثانيه ما كايناش. ديك ديال نهز موسيقى ونبدل فيها شويه هذا راه تشد تصفي طريقك باش لاشين ديالك تستمر. الا بغيتي باش توصل، الا بديتيها بالخواب شي نهار غادي يحشوا لك الرجلين وبدا تبكي علينا ودير لنا كما داروا اليوتيوبر اللي كيبكيو. حاول انك تصفي الطريق ودير الحاجه اللي قانونيه واستمر فيها. يعني الموسيقى انا وريتكم فين غادي تهزوها، باش ما يكومونطي شي واحد يقول لك راه ما فهمناش وكذا. كتدخل لاستوديو المحتوى كتشوف على اليمين ديالك لتحت كاين الرمز ديال الدولار. الا كنتي مفعل، واخا ما مفعلش يمكن كيبان لهم، واخا ما مفعلش لا تسلس ديك الاس ديال الدولار تحت منها الرمز ديال الموسيقى، داك الرمز ديال دولي فاصولي. المهم داك الرمز ديال الموسيقى تما كتكليكي كيعطيوك لا ليست ديال الموسيقى اللي عندك الحق تستعملها. في الاول انا كنت دخلت في ديك الموسيقى اللي ما عجبونيش، قلت واش انا بدون نونطي بهادو وخصني موسيقى اللي باينه ومشهوره وزوينه وهذا. ولكن عرفت ان اللهم نقص في المونتاج، نقص في الفيديو شوي وغادي تستمر القناه. اما عندي موسيقات وعندي اغاني اللي نقدر ندخلهم يعطيو واحد الجماليه للفيديو، ولكن هذا ما عطى الله كوبي رايت راه يضربك يحط. ونصيحه راه خصك وانت في يوتيوب اي قانون جديد تراجعوا تقرا مزيان. راه كل عام كيخرجوا قانون جديد، كل عام قانون جديد، خصك تبقى تساير هذيك وتبقى حاضر القناه ديالك. خرج قانون جديد اش قالوا نمنعوا، درت انا مشكل في هذا الفيديو بدا هذاك القانون الجديد غادي ندير ليه ماسك ولا نحيدو باش ما نبقاش انا ديما سد عيني وغادي عقل على القانون ديال 2010 حتى كنجيو نلقى دوك التلفز الحمر. الله يستر، عرفتوا التلفز الحمر فاش كطيح القناه كيعطيك واحد 8 ديال التلفز حمر دايرين بحال الهرم هكا، تلفازه فوق تلفازه. داك هو الديكور اللي ما بغيتش ان الواحد يشوف. المهم احنا دابا سالينا الموسيقى، بغيت نقول لكم اليوم علاش واخا راه وصلت دابا 9 دقائق ولا 10 باش ما نطولوش الفيديو، علاش كندير الفيديو فيه 10 دقائق والاغلبيه ديال اليوتيوبر كيديروا 10 دقائق باش يستافدوا في الادسنس، الارباح يكونوا مرتفعين. اي يوتيوبر دار 9 دقائق ولا 8 دقائق ولا 7 عرفوه راه ما فاهم والو، عرفوه ما فاهم والو. انا كندير 8 ولا 5 ولا 6 نهار كنبغي نوصل شي ميساج وباغي دغيا يوصل. اما موضوع غادي نناقشوه ما فيها باس الا كملتي معايا 10 دقائق، وكل ما بقيتي حتى 10 دقائق كل ما كتساعدنا باش يدخل لنا شويه ديال الصرف باش نسيروا هذه القناه هذه. يعني كل ما بقى الواحد مده طويله
كل ما كتربح بزاف. وعلاش 10 دقائق بالضبط؟ نهضروا دابا علاش بالضبط 10 دقائق. دابا فاش كتلونسي فيديو في لادسنس كيعطيوك نقاط صفر، هذوك هما لادسنس علاش كتخلص. فيديو عادي كي 5 ولا 6 كيقدروا يحطوا لك وحده في القدام وحده في الثاني، وحده في البدايه وحده في الثاني، جوج ديال الاشهارات كتخلص على جوج الشركات كيخلصوك على اي واحد شافها. 10 دقائق كيعطيوك الحق انك دير بزاف ديال لادسنس، وداك الشيء كاين في الريكلج. ماشي غادي دير 10 دقائق وتخليهم هما اللي يكثروا لك لادسنس، لا انت كتدخل بيديك كتقول لهم ها البلايص فين تحطوا لي الاشارات بحال تحت. دابا هنا غادي تلقاو نقاط صفر لتحت، هذوك هما اللي كنقول لهم حطوا لنا الاشارات. كتكثرهم، كل ما كتكثرهم كل ما الارباح كيرتفعوا. اذا عوض ما ندير جوج شركات بدا يخلصوني على هذا الفيديو، خصني يخلصوني 20 ولا 10 الشركات. واخا انت كدير دابا انا لاحظتها كنت كندير نقطه حتى نقطه كندير تقريبا شي 50، فاش كنجي كنلقى 10 واخا تحط انت عاود بزاف هما من 10 للفوق بحال اللي قلت كيبيعوا البلايص. مازال ما فهمتوش الفيديو اللي حطيته. كيجيو الشركات كيقولوا شحال كيشوف دابا هذا الفيديو ديال خالد، كيشوفوه 4000 5000 6000. نحط انا هذا الاشهار هنا وبدا نخلصوا على 1000 دولار. 1000 واحد شافو غادي ندوز ليه نفيرسي ليه الفلوس. شحال الفيرسي؟ كيجي الاخر كيقول لي انا حط هنا. انت اللي كتعطيهم البلايص كتقول شكون اللي يحط هنا ويحط هنا ويحط هنا، بين هادو وهادو ما يحط حتى شي واحد. انت زعما علاش داروا هكا؟ باش شي لقطه اللي ما بغيتهاش تقطع على المشاهدين بحال هذه خصها اللي يسمعوا المشاهدين كامله، ما تقطعش بشي اشاره. كتحاول تزاكلها وكتحط لهم اشاره. هذوك هما البلايص بحال اللي جيتي للسوق وحطيتي بلايص تراسيتيهم وقلتي لهم اي واحد حط هنا بدا يخلصني للشهر. شحال بدا يخلص؟ بدا نكري ليه، فهمتي؟ هذا هو المعنى ديالها. وحاولوا انكم ديروا 10 دقائق، ودابا راه وصلت تقريبا شي 11 دقيقه ولا غادي نقطع الفيديو باش نديروا الجزء الثاني. الا عندكم شي اقتراح ولا، ولكن بشرط ان هذا الفيديو الا ما وصلش اكثر من 4000 مشاهده ما غاديش نعاود الجزء الثاني. الا بغيتوا تستافدوا حاولوا انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع اصحابكم، مع الناس اللي بداو في اليوتيوب، اللي بداو بغاو معلومات. راه مازال عندي معلومات كثيره، الا اني كنشوف التفاعل ما كاينش في هذا المجال ديال القنوات. وهذا باش نهضروا عاود على الدعم، على اشتراك في قناتي، اشترك في قناتك، وعلى بزاف ديال الحوايج والاخطاء اللي كديروا وتقدر تطيح القناه ديالكم. اذا وصلنا لاخر هذا الفيديو شي لايك الا استفدتي شي حاجه، ما استفدتيش ديزلايك، عجبك كومونتير، ما عجبكش كومونتير خايب. يلا السلام عليكم.